بسم الله الرحمن الرحيم ولله ملك السماوات والأرض. سبحان الله، ما شاء الله، بارك الله. والله على كل شيء قدير. الله، ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله. والله على كل شيء قدير. سبحان الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار سبحان الله، ما شاء الله، بارك الله، تقبل الله، حياك الله، حياك الله، أحسن. واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. سبحان الله، سبحان الله، ما شاء الله، بارك الله. الذين يذكرون الله، إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون سبحان الله، ما شاء الله، بارك الله في صوتك وعمرك، ما شاء الله، بارك الله، أحسنت يا شيخ، أحسن. स्पीकर वाले हजरात थोड़ी आवाज कम कर दो। إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات. الله، واختلاف الليل والنهار
سبحان الله ما شاء الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون ما شاء الله بارك الله. نعرة التكبير. أزمة قرآن، أزمة قرآن. القارئ المقرئ عيدي شعبان، القارئ المقرئ عيدي شعبان. حياك الله بارك الله. الذين يذكرون الله ما شاء الله بارك الله. بود خوب. أحسن يا شيخ أحسن. الذين يذكرون الله قياما الله. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون. ما شاء الله بارك الله ما شاء الله. الله الله. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ما شاء الله. نعرة التكبير. أزمة قرآن، أزمة قرآن. القارئ المقرئ عيدي شعبان، القارئ المقرئ عيدي شعبان. بارك الله بارك الله في صوتك وعمرك. بارك الله. أحسنت يا شيخ ما شاء الله بارك الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار سبحان الله ما شاء الله بارك الله ما شاء الله. زندباد زندباد. أحسنت أحسنت يا شيخ. حياك الله حياك الله. واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الله الله
الذين يذكرون الله. الذين يذكرون الله. الله. سبحان الله، ما شاء الله، بارك الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات. الله، ما شاء الله، بارك الله، بارك الله. أحسنت أحسنت يا شيخ، أحسنت. اللهم زد فزد، ما شاء الله. واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الله، سبحان الله، ما شاء الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله. سبحان الله، ما شاء الله، بارك الله في صوتك. نعرة التكبير، أسمعت يا قرآن. القارئ المقرئ إيدي شعبان، القارئ المقرئ إيدي شعبان. الذين يذكرون الله. الله. الذين يذكرون الله قياما. الله. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب حياك الله، بارك الله، بارك. نعرة التكبير، أسمعت يا قرآن. القارئ المقرئ إيدي شعبان، القارئ المقرئ إيدي شعبان، القارئ المقرئ إيدي شعبان. ما شاء الله، بارك الله، بارك الله في صوتك وعمرك. شيخ أنت عيدي رجب، عيدي شعبان، أنت عيدي رجب. ما شاء الله، بارك الله. عيدنا رجب، ما شاء الله.
ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك الله سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته ما شاء الله بارك الله أحسنت أحسنت وما للظالمين من أنصار ما شاء الله ما شاء الله بارك الله حياك الله ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا الله ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار سبحان الله ما شاء الله بارك الله ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة بارك الله ما شاء الله بارك الله ما شاء الله بارك الله بارك الله في صوتك وعمرك ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا
الله ما شاء الله بارك الله. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. الله ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم ما شاء الله بارك الله. أحسنت أحسنت بارك الله في صوتك وعمرك. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. الله ما شاء الله ما شاء الله. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. بارك الله ما شاء الله. نعرة التكبير. أصوات قرآن أصوات قرآن. القارئ المقرئ إيدي شعبان القارئ المقرئ إيدي شعبان. بارك الله في صوتك وعمرك. بارك الله حبيبي حبيبي حياك الله. إنك لا تخلف الميعاد. إنك لا تخلف الميعاد. بسم الله الرحمن الرحيم. الله بسم الله الرحمن الرحيم.
السماء فطرت وإذا الكواكب انتثرت ما شاء الله بارك الله. وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت ما شاء الله بارك الله. علمت نفس ما قدمت وأخرت الله يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الله الذي خلقك فسواك فعدلك ما شاء الله بارك الله بارك الله في صوتك وعمرك. في أي صورة ما شاء ركبك بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله بارك الله ما شاء الله. إذا السماء فطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك نعرة التكبير. أزمة قرآن القارئ المقرئ إيدي شعبان القارئ المقرئ إيدي شعبان. ما شاء الله بارك الله بارك الله في صوتك وعمرك. حياك الله حبيبي حبيبي أحسنت يا شيخ بارك الله. حياك الله حياك الله. بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله بارك الله. إذا السماء فطرت سبحان الله ما شاء الله بارك الله بارك الله. وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت
علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الله الذي خلقك فسواك فعدلك ما شاء الله بارك الله في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين الله بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله ما شاء الله بارك الله بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله بارك الله ما شاء الله إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين نعرة التكبير عظمت قرآن شان قرآن صوت قرآن القارئ المقرئ إيدي شعبان القارئ المقرئ إيدي شعبان بارك الله بارك الله بارك الله في صوتك وعمرك ما شاء الله أحسنت يا شيخ بارك الله ما شاء الله حبيبي حبيبي يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الله الذي خلقك فسواك فعدلك سبحان الله ما شاء الله بارك الله الله في أي صورة ما شاء ركبك كلا كلا الله كلا بل تكذبون بالدين الله كلا كلا بل تكذبون بالدين
عليكم لحافظين. ما شاء الله ما شاء الله. كراما كاتبين ما شاء الله بارك. يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. الله ما شاء الله بارك الله. وما أدراك ما يوم الدين. ما شاء الله بارك الله. وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. نعرة التكبير. أسمعت يا قرآن القارئ المقرئ عيدي شعبان. نعرة التكبير. حياك الله ما شاء الله بارك الله. ما شاء الله بارك الله. إن الأبرار لفي نعيم. أحسنت أحسنت يا شيخ. وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين. الله وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. نعرة التكبير. أسمعت يا قرآن القارئ المقرئ عيدي شعبان. ما شاء الله بارك الله بارك الله في صوتك وعمرك. اللهم زد فزد. ما شاء الله. والأمر يومئذ